من بعد عام وانا كنضرب في ال profit، بعد ما وليت profitable، واخيرا وحده من العائلة اللي هي اختي قررت انها تولي profitable حتى هي، وانا تعلمت trading. علاش؟ لان عرفتني غادي نمشي لتايلاند تقريبا في شهر 6، بغات تمشي معايا. قلت لها شاطر وانا كيتعلمي trading. كتوقع بلي حتى هي ما بقاش عاجبها ال situation ديالها اللي هي الخدمه، لان هي حاليا خدامه في centre d'appel. قلت لها okay، علاش ما نعلمكش trading، تكون على شكل content وحتى الناس يستافدوا منها اللي مازال يلاه بادين. حتى هي راه معايا، هي اللي كتصور، حتى هي مازال يلاه بادين، مازال ما كتعرف حتى شي حاجه، وممكن عندها واحد القناعة في دماغها باللي ال trading صعيب معقد من داكشي اللي كتشوف في ال social media. so انا داير معها تحدي نعلمها ال trading كامل كامل، ماشي انها تولي profitable، ولكن انها تعلم ال trading وتولي قادرة انها تعلم وتلها الدرجة هذه، يعني تولي خبيرة فيه تقريبا. so غادي نبداو. اول حاجة غنبداو غير بمراجعه خفيفة داكشي اللي درنا البارح، خفا زربان. حنا déjà دوينا على شنو العلاقة ديال ال trading بالفلوس. هذه حاجة عاديه، كتقدم واحد القيمة لراسك والمجتمع ديالك الصغير. فاش كتكون كتريدي ما كتقدمش قيمة كبيرة بزاف، كتقدم غير المحيطين بك، وما كتحتاجش انك كدوي مع شي واحد ولا يسبك شي واحد ولا تريدي في الوقت اللي بغيتي، في البلاصة اللي بغيتي. علاش trading؟ هي نفس الحاجة اللي دوينا عليها دابا. شنو هو trading؟ trading هو عبارة على اسواق اللي كيتحكم فيهم هو ال algorithm. كاين واحد الخوارزميه هي اللي كتحكم في السعر، هي اللي كتخلي هذا ال price هذا يكون طالع ديما ولا هابط ديما ولا طالع هابط هابط ولا في consolidation. كاين واحد ال algorithm هي اللي خدامه على ال price، artificial intelligence. شحال هذه كانوا الناس هما اللي كيتحكموا فيها، هما اللي كيتحكموا في ال marché، كيديروا buy و sell، كيطلعوا ال marché بالجهد ولا كيهبطوه بالجهد، يعني كانوا ناس حقيقيين. ولكن من بعد فاش دخل الذكاء الاصطناعي ما بقيناش محتاجين بنادم، دخلنا داك ال artificial intelligence مبرمجه بان فاش توصل لواحد الوقت معين في واحد البلاصة معينة غادي تهبط. مثلا لما باش développer واحد ال algorithm خاصك développer ها، الاوامر ديالها خاصهم يكونوا مبنيين على الوقت وعلى البلاصه، time and price، يعني على السعر. شنو غندير انا الا قلت يلا بحال دابا كوني غير bullish، كوني غير طالعه الفوق، غتبقى غير طالعه ما عمرها تهبط. ولكن الا قلتي غتكوني طالعه مع 10 AM التوقيت ديال نيويورك وبهاد الشروط هادو، صافي غتبقى ديرها كل نهار ولا كل سيمانه. فوقاش غتدخلي في consolidation؟ فوقاش وفوقاش وفوقاش، بهاد الشروط وبهاد الوقت. هادشي علاش مبرمجه ال algorithm. وحنا فاش كنرجعو لل chart بحال هكا وكنبقاو نقلبو كنقلبو كنقلبو، كنديرو دراسة لل chart القديم، راه داكشي اللي كاين في ال chart القديم هو اللي غيكون في ال chart الجديد. يعني كما كيقولوا history repeats itself، داكشي اللي وقع شحال هادي كيولي يتعاود كل نهار في ال marché. يعني كيخصك تقلب غير على واحد ال pattern وتحاول تفهم هاد ال algorithm كيفاش كتخدم. الا فهمتي ال algorithm كيفاش كتخدم بالدراسة ديال ال chart القديم، فاش غتجي لهنا راه كتلقى نفس الحاجة كتعاود، لان ما كاينش شي algorithm جديدة اللي كتجي جديدة كل نهار كل نهار، لان نفس ال algorithm من نهار اللي تزادت، من نهار اللي داروها. so حنا هادشي علاش كنقلبوا. وبالنسبة للاسواق، كما قلنا كاين commodities، crypto، بزاف ديال الاسواق. حنا كنختاروا ال trading، يعني كنداولوا الاوراق الماليه، لان هذه هي اسهل وحده واقوى وحده كدير كدا الفلوس اللي انت كتقلب عليها. كما قلنا عندنا جوج ديال les moves، عندنا bullish move و bearish move. هي طالعه الفوق، bullish هي طالعه الفوق. bearish يهبط. yes، bearish trend و bullish trend. جينا ودوينا على ال market structure، قلنا بلي كاين consolidation، retracement، reversal و expansion. هذه حنايا كنا قلنا بلي ترند هي ال expansion، هي السمية ديالها الحقيقيه. so كاين اربعة ديال les moves، ما تلقاش شي حاجة اكثر من هادشي في ال marché. يا اما تلقى ال marché داير reversal اللي هي هذه، يا اما retracement، يا اما consolidation، يا اما راه déjà طالع. هذا بان دخلنا لاي pair كيما بغات تكون، غتدخل هنا غتلقى بلي ال marché راه في consolidation، محصور ما بين هذا ال level وهذا ال level، طالع هابط طالع هابط. دخلنا مثلا شي marché واحد اخر، نفترض هادو. okay، خصنا باش نقدروا نزوميو اكثر ندخلو لل gold. ال gold تا هو تلقى نفس الحاجه، غتلقاه في اخر 10 ديال ال candles ولا خمسة ديال ال candles كان في consolidation، ولكن قبل شنو كان؟ expansion، retracement، expansion، retracement، expansion. دابا consolidation، حيت ال marché غيسد دابا، ما يفتح حتى النهار الاثنين. so حنا les marchés كيبقاو خدامين 24 ساعة دائما كل نهار في السيمانه. فاش كيوصل السبت والحد كنسدو، الجمعة في الليل كنسدو، كنحلو حتى النهار الحد في الليل. okay، شنو باقي ممكن نراجعوه؟ دوينا على ال candle، كان déjà فهمتيها. ديك الشمع. yes، ديك الشمعة صافي فهمتيها. ودوينا على ال trading options، يعني كما قلنا عندك جوج ديال الخيارات: يا اما تختار انك تربح بزاف ديال ال trades يعني انك تخسر بزاف ديال ال trades، او تختار انك تربح بزاف ديال الفلوس يعني انك تخسر شوية ديال الفلوس. هذه اللي دوينا عليها. اليوم غادي ندويو على كيفاش تعرف ال price واش غادي يتحرك لينا مع هذا ال retracement الفوق، او غادي يدير لينا reversal، او غادي نديرو expansion. علاش ال price اصلا كيتحرك؟ يعني القصة اليوم شنو هي؟ القصة ديال اليوم هي اصلا كدوي لنا على الادوات اللي كيخليو ال marché يتحرك. واحد الادوات كيساعدونا نعرفوا ال price علاش كيتحرك، ادوات غنتعلموهم اليوم. نعرفوا ال marché علاش كيتحرك، فين كيمشي، فين كيمشي، منين كيجي، شنو الحركة ديالو الجايه، وباش تعرفوا شنو غيدير قبل ما يدير. صافي، يعني تعرفوا غيدير retracement قبل ما يدير retracement، تعرفوا غيدير expansion قبل ما يدير expansion. Okay، دابا ال marché علاش كيتحرك؟ كاينين ثلاثة ديال الحوايج كيتحرك على قبلهم ال price دائما. نكتبهم لك هنا باش تعقل عليهم. دابا ندخلوا لواحد الحاجة اللي ناضيه. ثلاثة ديال الحوايج كيتحرك على قبلهم ال price algorithm. يعني عندك اول حاجة liquidity، اللي سولتيني عليها البارح، liquidity. الحاجة الثانية عندنا order block. الحاجة الثالثة عندنا fair value gap. هادو غير terms يعني عاديين، سيش اصلا كتحفظيهم، كتحفظيهم مع الوقت عادي. فاش تفهمي ال concepts ديالهم يجوك ساهلين. عندك ال fair value gap، غتلاحظي بلي هادشي راه easy. اليوم غتلقاي واحد الحاجة كتعاود دائما، fair value gap. شتي اليوم ديه ليه، تقولي شحال من trading شي حاجه، traders ناضيين، ساعة هادشي راه سالم standard up ديال كاع داكشي basic. fair value gap، order block، liquidity. كنحسب راسي ناسي شي حاجه، like صافي ثلاثة ديال الحوايج. Yes، الا تفكر شي حاجة دابا نقولها، يا اما fair value gap، يا اما order block، يا اما liquidity. هادو ثلاثة ديال الحوايج ال price كيتحرك على قبلهم دائما. كتلقى باغي يوصلنا لواحد ال levels. اليوم هادو غنبداو اول حاجة بال liquidity. نقول لك شنو كتعني لنا ال liquidity. خليني نشرحها لك هنايا في ال chart. هي الاولى. دابا الى عقلتي البارح شنو كنت قلت لك؟ كنت قلت لك بلي باش نكونوا bullish، فاش كنكونوا في bullish trend، يعني bullish طالعين الفوق، كنكونوا كنديروا higher highs و higher lows، يعني هاد القمه اكثر من هاد القمه، هاد القاع اكثر من هاد القاع، ياك؟ ولكن بعض المرات تلاحظي باللي ال price كيهبط، كياخذ لك هاد ال low هادي، ما عرفناش علاش. المهم كيهبط كياخدها مرة كيرجع يطلع، وانت هنا كيسحب لك بلي خصك ديري sell، خصك تبيعي، لان صافي ضربنا هاد ال low بديك المعتقد ديالنا اللي قرينا عليه البارح. هنا فاش كنهبطو باش ناخدو liquidity. شنو هي liquidity؟ دابا كاين بزاف ديال الناس في هاد ال price action، في هاد البلاصة اللي كتشوفي، بزاف ديال الناس جاو وتوقعوا باللي غادي نكونوا bullish هنايا، توقعوا باللي غادي نكونوا bullish. شنو جاو داروا هنايا؟ داروا buy. فين حطوا stop loss ديالهم في نظرك؟ حطوهم تحت ال lows. ديما حنا دائما كنحطوا stop loss ديالنا تحت ال lows. اغلبية ديال ال traders كيحطوا stop loss ديالهم تحت ال lows. ال algorithm عايقه بال plan. دابا ال algorithm مبرمجينها دوك ال smart money، كتسميهم smart money، هما دوك مجموعة ديال الناس مبرمجه على انه شوف كاع stop losses اللي كاينين، وقف الخسارة ديال الناس، فلوس الناس كاينين من تحت القيعان ومن فوق القمم. من فوق القمم كيكونوا stop losses ديال الناس اللي دايرين sell، اللي بايعين، ومن تحت القيعان كيكونوا stop losses ديال الناس اللي دايرين buy، اللي شاريين. So هي حتى عارفه هذا ال plan، غادي تبقى طلع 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 طلع، وما غادي تجي واحد الوقيته تهبط، تقول السلام عليكم، عطيني stop loss ديالك، وترجع تطلع. هي عايقه بال plan، والناس اللي كانوا déjà دايرين هنايا buy تاخذ لهم stop loss ديالهم وتكمل الفوق. داكشي علاش حنايا يعني فاش توصل للاستراتيجية تلقاي بلي stop loss ديالنا ما كيكونوش من تحت ال lows، دائما كيكونوا في شي بلاصة هنا، كيكون في بلاصة هنا وشي بلاصة هنا، باش ما كتعكش بين ال algorithm. تقدر تقول حيت حنا ذكيين، حيت حنا ولاد الوقت، ولاد المجال، حنا ما تعكش علينا ال algorithm. فهمتي هذا ال plan هذا؟ ما نقدرولكش بزاف كاع، easy. ها كيفاش كتمشي ال algorithm، نوريك كيفاش كيمشي ال price، يعني كيفاش كيتحرك الناس السعر. كنكونوا هانتي حنا كتكون عندنا مثلا واحد ال target، دائما ال price باغي يوصل لنا لواحد ال niveau. كتشوفي هنا هاد ال levels هادو ديال مثلا دابا حنا في 3329، ياك؟ ال price باغي يوصلنا ل 3400. دابا في الطريق ديالو 3400 ما يطلعش بديك الحلاوة ديال هكا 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 هكا. يطلع نيشان. ما يطلعش بحال هكاك، لا، ما يطلعش ثاني نيشان، غادي لك بحال هكا، غيطلع يدير واحد ال low، غيطلع ممكن يهبط ياخذ لك هذا ال low، ياخذ stop loss الناس، وعادي يدير big expansion، ومرا يطلع يدير لك بحال هكا ويطلع ويطلع وعادي يمشي. هو غادي هو كيضرب في stop losses في وقت الخسارة ديال ال traders. انت دابا شوفي ال plan شنو درنا. كنا طالعين، ياك؟ خليني نوريها لك انا من ايام زمان. انت كنا طالعين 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 طالعين، ياك؟ فاش وصلنا لهنا، شوف ال price شنو دار. هبط هاد الهبطه هادي كامله. شوف، خدا stop loss ديال الناس اللي كانوا هنايا. هنا كاينين stop losses. علاش؟ هنايا. لان هنا كاين قاع، ها فين كاين stop loss ديال الناس، كاينين من تحت هاد ال low هادي. لان هنايا شنو جاو داروا الناس؟ توقعوا بلي ال price غيطلع وجاو داروا buy بحال هكا، كما درنا حنا البارح الى عقلتي. جاو داروا buy، وباش تكون stop loss ديالهم safe، فين غيحطوها باش تكون يعني stop loss ديالهم خصهم يحطوها فلوس. مزيانه؟ لا، غيحطوها هنا. كيحطوهم تحت ال lows دائما، سواء كان trader عادي، سواء كان investor، سواء whatever، كيحطها دائما من تحت ال lows، لان كيقولوا بلي lows protected، لان حنا غنطلعوا الفوق. بحال قلتي هاد القيعان محميين، ال price ما يرجع لهمش. وبصح ما كيرجع لهمش، ولكن فاش كيبغي يرجع راه كيرجع بجهد. فاش كيسالي الدليفري ديال ال price انه يوصلنا لواحد ال target هنايا، كيولي يرجع. حنا كنكون عارفين بلي غيرجع. حنا كتكون ممكن سؤال يكون عندك، كتقولي ودابا باش نعرفوا انا راه او عطيني دابا انا profit شويه، غينزل وياخذ لي stop loss ديالي، باش نعرفها؟ غادي دابا نجي لك ليها. غادي كاينه واحد ال tool كتخلينا نعرفوا بلي ال price غير reverser، باش كنكلوزيو ال position ديالنا قبل ما تريفرسي علينا وتاخذنا stop loss. حنا عارفينها. الناس الاخرين شنو كيوقع لهم؟ كيديروا هنايا buy وكيمشي كيتفل، كيمشي يخدم ولا كيمشي يقرا ولا كيخليها دير لي بغات وما كيماناجيها ما والو، حتى كيرجع كيلقى ضربت له stop loss. ما كيكونش متبعها يعني، فهمتي ال plan؟ خصو يبقى متبع. كيبقى غافل عليها مثلا سيمانه ولا 3 ايام ولا كذا. انت خصك تماناجيها كل 3 سوايع، كل 3 سوايع طلع عليها باش تشوف واش كان reverser ولا لا، او حتى نوصلوا لل target. بحال دابا كدير هنا واحد ال alert، شتي هذا ال alert هذا؟ شتيه؟ Add alert on gold. هذه كيمكن لك كديريه هنايا، فاش يوصل تقولي طق. كتكوني حاطه هنا ال target، انت كتوقع بلي ال price غيوصل لك لهذا ال niveau هذا، ياك؟ كنت كديري alert هنايا، فاش غيوصل ال price غيصيفط لك message في تجيك notification. تجيك notification في التليفون، وهنايا غتبداي تقلبي على ان ال price يبدا يريفرسي باش تكلوزي position ديالك. لان دابا، yes، لان دابا غنبداو نتارجيتيو ال lows. So هذه دائما كتوقع. تقول دابا علاش كنديروا هذا ال plan هذا؟ هنا خصك تعرفي بعدا شنو هو المحرك ديال ال price، شنو هو المحرك ديال ال market، شنو كيخليه يتحرك. اللي كيخلي ال market يتحرك هو الفلوس. شنو كيخلي الطوموبيل تتحرك؟ مازوت لا. Yes، essence، يعني ال fuel. ال fuel ديال ال marché هي الفلوس بنادم، صافي، باختصار. كل ما خدا فلوس كثر كل ما كيتحرك كثر. هاد ال low هادي راه تحتها billions of dollars، billions ماشي millions، billions. علاش؟ لان هنايا ماشي حنا اللي كندخلو. انت داخله ب 10 دولار، ماشي انت اللي ال price ما يدير بك. كاينين hedge funds. Hedge funds هي شركة كبيره، بحال تقدر تقول centre d'appel، وكيكونوا عندهم capital ديال billions، كيشريو capital ديال millions و billions، وكيكونوا حاطين stop loss ديالهم هنايا. كيتسموا institutions، بحال البنوك. البنك، بنك كيتريدي، البنك كيتريدي. Yes، انا كنت دويت مع واحد السيد، كندخل عندها البيرو واحد السيدة تما في بنكه، ولقى حاطه واحد screen كبيرة وجالسه كتريدي تمايا، وكيتريدي ب capital كبار، يعني ماشي ال capital ديالهم، ال capital ديال الفلوس الناس، ماشي الفلوس ديال البنكه، الفلوس ديال الناس. ايوا، ودابا انت فاش كتحطي فلوسك في البنكه راه كيهزوها وكتيديو بها. هي كتبقى بان لك ال numbers بحال هكا باش كي الاخر باش كينويوك، فهمتي؟ باش كيتبتوك. ولكن مشيتي عندهم ديك الساعة وقلتي لهم بغيت 5 المليون اليوم، يقول لك يمكنناش حتى دوز 3 24 ساعة ولا 48، باش يلاه يمشيو يهزوها من داك الربح ديال البورصة ويعطيوها لك. فهمتي ال plan؟ هي هذيك راه نفس الحاجه، كيتيديو بها. وبما انهم كيتيديو بها راه billions of dollars، يعني دابا ال price فاش كياخذ هاد الفلوس هادي طاق كيتحرك بالجهد. خدا ديك ال fuel، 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 عمر عمر عمر. لان لاحظتي هنا كنا طالعين بالجهد، ياك؟ شو ال price فاش وصلنا لهاد ال niveau بدا كيموت، بدا كيعيا، بدا كيعيا، يعني ما بقاش عنده enough liquidity باش يطلع اكثر، ما بقاش عنده fuel. So شنو غيدير؟ اجا ياخذ الناس stop loss الناس، ياخذ لهم فلوسهم، يقول لهم تشافوا لنا دينونا ولكم دينكم، اروا الفلوس نطلع بحالي. انا جمع بزاف ديال الفلوس، دابا يبدا يتحرك. فهمتي؟ يعني الفيول ديال ال marché كاين من تحت ال lows ومن تحت ال high ومن فوق ال highs، فوق القمم ومن تحت القيعان. من تحت القمه، من تحت القيعان كاين الفلوس ديال الناس اللي دايرين buy، شارين. والفوق اللي دايرين دايرين sell، اللي بايعين. دابا حنا غادي نقول لك باش ما تبقاش عندك هذيك الفكرة ديالو، باش نعرف حنا عندنا واحد الادوات كيساعدونا نعرفوا ال price فوقاش غيريفيرسي هنايا باش يهبط ياخذ لنا هاد liquidity. Okay، عندنا واحد ال tool واحدة اخرى كتساعدنا باش نعرفوا بلي ال price دابا غيرجع يريفيرسي ويرجع يطلع الفوق، ما يبقاش غير مكمل هابط لتحت. لان هنا عندنا بزاف ديال ال lows، هي ال low الاولى، ها ال low الثانيه، باش نعرف ان اين وحده غياخذ. باش نعرف. عندنا الادوات اللي كيساعدونا في هذا الشيء، الامور مضبوطه. فهمتي ال plan؟ صافي، دابا هي القاعده كتقول، شنو كتقول القاعده؟ كتقول بلي فاش كناخذوا، انت دابا الا كانت عندنا واحد ال target بحال هكا، نقول لك الا كنا طالعين لهاد ال target هادي مثلا طالعين لهنايا، حنا طالعين 3000. دابا ال algorithm مبرمج على ان خصها تطلع ل 3222، خصها ضروري تطلع لهاد ال niveau هذا. باش توصل له ما يمكنلوش توصل له نيشان. دابا اللي كيهم هو اننا نكونوا عارفين بلي غطلع لتما، غتوصلنا لهاد ال niveau هذا، ياك؟ فبما انها غطلع لنا لتما، حنا كنكونوا كنركزوا غير على ال bullish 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 bullish، غير اننا نكونوا buy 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 buy، ما عندنا ما نديروا بال sell. sell. ما عندنا ما نديروا بها، قليل فين كناخذوا sell الا كنا عارفين باللي ال price هو علاش هابط. يعني اي حركة توقع ضد هاد ال target ديالنا اللي هي bullish وضد هاد الترند اللي هو bullish، اصلا ما كتهمناش بزاف، غنعتبروها غير بحال كنسميوها manipulation. شنو هي manipulation بالفرنسي؟ manipulation. la manipulation، يعني كتمانيبيليتي شي واحد، يعني بحال قلتي كتضحك عليه ولا كتغدرو، فهمتي؟ نفس الحاجه، هاد الهبطه هادي كتكون غير باش تضحك على بنادم، كتخلي مجموعة ديال ال traders يسحب لهم بلي حنا ريفرسينا، غنبداو دابا نوليو bearish، كيبداو يديروا sell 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 sell، وفين كيحطوا stop loss ديالهم؟ فوق ال high، فوق ال high. وهنايا كتهبط عاوتاني في نفس الوقت باش تاخذ لنا فلوس ديال الناس باش تكون عندها fuel. so تهبط تقول لك ارا السلام عليكم، فلوس، عطيني فلوس. دابا انت كاينين جوج ديال، دابا كاينين جوج ديال ال traders. كاين ال traders اللي سحاب لهم دابا رحنا bearish، حيت غتشوف واحد ال big candle بحال هادي نوريها لك، ماشي دابا هادي نيت، هما جاو داروا sell في هاد ال candle، راهم رابحين. فين غيديروا stop loss ديالهم؟ ما يمكنش يديروهم في هاد ال candle ولا هنا ولا هنا، يحطوها هنا safe. Yes، هنا كيقولوا باللي راه ناضيه، ما كاينش لا قياسه، زعما امنه. يعني شنو غيوقع من بعد؟ هما راهم دابا رابحين مزيان، good. TP of course ما يكونوش حاطينها هنا، يعني take profit تلقاهم مهبطين ولتحت، وراهم باغيين يكونوا bearish forever. زيد، ها هي دابا بدات كتريفيرسي ضدهم. شنو درنا دابا؟ خدينا stop loss ديال هاد الناس. القاعدة كتقول حيت جات تحت خدينا كاع الفيول. تحت ال high. القاعدة كتقول هي فاش كنكونوا bullish trend، هاد الهبطه ديال اللي كنهبطوا باش ناخذوا ال liquidity، وفاش كناخذوها خصنا نريفرسيو. غادي دابا تعلمتي واحد القاعدة هنايا جديدة باش كنعرفوا بلي ال price غير ريفرسي. الا رجعنا لل mirror ديالنا اللي هي ديك الربعه ديال ال moves اللي دوينا عليهم عاد قبيله، اللي دوينا عليهم البارح وقبيله، reverse move هي هذه، ياك شتيها؟ آه. كنكونوا مثلا طالعين شوية كنهبطوا بالجهد، او كنكونوا هابطين شوية كنطلعوا بالجهد. باش كتعرف بلي غنريفرسيو هو انا ضربنا واحد liquidity ورحنا bullish. هذه اول قاعده. يعني الا كنا في bullish trend وال price هبط وخدنا واحد liquidity بحال هذه، يعني واحد ال low، وشتي بلي درنا شي candle بحال هذه، صافي بلي صافي دابا هذه كانت غير manipulation، جمعنا الفلوس ديال الناس. دابا نبداو، دابا نوليو نديرو buy حنايا. هنا شنو غنديرو حنا؟ نجيو نبداو نديرو buy، رانا buy هنايا. دابا هنا فين تبدا تقلب انا كتشري، يمكن غير buy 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 هنايا، buy buy buy، عرفتي شو؟ صافي نبقاو bullish وكنوليو حنا كنطلعو كناخدو stop loss ديال الناس اللي داروا ال sell، دوك مكلخين. لان في ال trading فاش تكوني انت رابحه واحد غيكون خاسر، فاش تكوني انت خاسرة واحد غيكون رابح. في هاد البلاصة نيت اللي حنا درنا فيها buy، buy. واحد اخرى دار فيها sell، كيتحب هذا غير retracement. حنا اونتيسيبينا reversal، هو اونتيسيبا retracement. كيتحب له باللي ال price شنو غيدير، كيتحب له باللي ال price دار لنا شي حاجة بحال هكا. غادي يهبط. كيتحب له راه رجع يدير لنا retracement ويهبط لتحت. وال retracement ما كيكونش بحال هكا، حتى هو عنده قواعد ديالو. القاعدة الاولى حنا عرفناها كيفاش كنعرفوا ال reversal، هي اول وحده هي هذه. وحده من الاساسية ديال ال reversal هو ان ال price يضرب لك واحد liquidity باش يجمع فيول ويكون غادي bullish. Yes. ولكن à condition de quoi؟ اذا كنا bullish في ال long term كما قلت لك، يعني كتزومي برا كتلقى باللي راه حنا bullish صراحة، ترند كبير هذا. يعني ما تجيش حقا تقول لي غير فيها ثلاثة د ال candles حنا ولينا bearish ان ريفرسي، وما يمكنش. لا، حنا مازالين bullish لان خصنا نوصلوا لواحد ال target اللي هي شنو؟ 3322. يعني اي move غتوقع counter هاد الترند هذا ما عنديهاش فيها، نقدر نتريديها ولكن ما نهولديش بزاف، نتريديها وانا واعي. فهمتي ال plan؟ هاد الهبيطه هادي شنو كنسميوها؟ Reversal ولا retracement؟ Retracement. Retracement. انا دابا كنركزوا غير على reversal retracement، بلاتي نوريها لك، كنوريك ال conditions ديال retracement. دابا هنايا انا راه كلشي كيسحب له بلي ريفرسينا، كلشي كيسحب له حنا ريفرسينا، وانا كنت واحد منهم كيسحب لي راني ريفرسينا، ولكن وليت قلت بلاتي مادام اننا مازال ما خديناش هادي، ما كسرناهاش، still bullish. مازال بصح. حنا مازالين bullish، هادي غير retracement. So نشوفوا شنو دار ال price من بعد. ها بشرى رجعت لها. ال low كامل. Yes، ما خدناش هاد ال low هادي، خدنا غير هاد الاولى. يعني هادي شنو ممكن تكون؟ شنو هادي؟ Liquidity. Liquidity، باش كيهبط هبط ياخذ غير هبط ياخذ الفلوس الناس اللي كانوا دايرين buy. ويعاود يطلع. ها هو طلع بزاف. انت طلع هادشي كله، ما رجع هبط هادشي كامل. دابا ما كاينش حاجة سميتها غير بالزهر ولا كذا، هادشي كيتعاود. انت نقدر نجبد لك 100 exemple دابا انت تكوني كت practice ي. هبط هبط هاد الهبطه هذه كاملة باش ياخذ هاد ال low هادي بحال شي magnet ويرجع. بحال قلت عندنا هنا شي magnet، داك المغناطيس. هبط غير. كيجذب ليه، كيتجذب، لان الفلوس ديال الناس راه مغناطيس. ديك l'algorithme كتجي لذاك المغناطيس، كتاخذ الفلوس، كتطلع الفوق. طلعت بزاف. وطلعت نيشان بزاف. علاش؟ لان انا كان بزاف الفلوس. وصلت ل 3200. وصلت ل 3200. فهمتي ال plan؟ ساهله. هذه دابا ديال liquidity. ما ديال liquidity، وهذه هي في ال lower time frame، هي في ال 4 hours، هي في ال daily time frame. اجي نوريك في ال 4 hours تشوفي ال plan، ولا مثلا في الساعة حنا كاع. تبان مزيان. غتبقى تبان لك بزاف les exemples منها. انت هنا حنا bearish، ياك؟ كيبان لك ال plan؟ اه. Bearish. شوفي ال price شنو كيدير. انت احنا كنا هابطين، ياك؟ هبطنا هاد الهبطه هادي كاملة ورجعنا. شنو رجعنا درنا؟ خدينا هاد ال high. هاد ال high شنو فوقها؟ فوق الفلوس الناس. اه، هذه فوق. الناس دايرين sell هنايا، حاطين stop loss ديالهم هنا. كاين اللي، لان الناس كيتحمسوا فاش كيشوفوا هاد ال big candles هادو هابطين، ما كيقدرش يصبر توقع شي حاجة بلاتي، كيجي كيدير sell. الله يجعلو يدير sell هنايا كاع. كيدير sell، فين كيحط stop loss ديالو في نظرك؟ يحطها هنا، لان دير لي safe. دابا كنوريك les exemples باش تعرفي بلي هادشي راه ماشي غير زهر ولا كذا، كيتعاود كل. هذه هي l'algorithme كنبرمجها، l'algorithme مبرمجه. شوف خويا، فاش ما يبقاش عندنا فيول في ال market، تحرك اللي طلع تاخذ ال highs وعاد تهبط. مادام اننا bearish، خاصك تطلع تاخذ ال highs وتهبط القمم وتهبط. وإلا كنا bullish، غتهبط تاخذ القيعان وتطلع. علاش؟ لان فيها الفلوس الناس باش نتحركوا حنايا. فين ما كانوا الفلوس الناس كيطلعوا. انا نقدر نقول لك كيتحرك ال price بسبب ثلاثة ديال الحوايج، ماشي بسبب المحرك ديال ال price، حقوتي الفيول ديال ال marché. ثلاثة ديال الحوايج: يا اما البنك غتطبع الفلوس وغتجي وغتحطها في ال marché وغتوقع واحد ال pump كبيرة كما كنا درنا في كورونا. في كورونا ما بقاش من كيتويدي، ما بقاش الفلوس كاع كاينه بزاف، confirmو داكشي كامل. بدات كطبع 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 كطبع، وكتجي كتحط في ال market، كدير injection لديك الفلوس. كتشوف واحد ال big كان فيها شي 500 pips، هي كانت الوحدة كبيرة في ال daily time frame كتقب ال screen. هنا كنا صافي، كنا كنتحركوا مزيان، كانت الامور كلها مزيانه، ولكن ما يمكنليش تبقى ديرها كل مرة كل مرة كل مره، لان تبقى l'inflation اللي درناها. داكشي علاش كيبقى لها جوج ديال الحلول: تاخذ الفلوس ديال الناس، زائد الاخبار ديال العالم، الاخبار الاقتصادية وداكشي كامل تما كيأثروا في ال marché. الاخبار ندوزو لهم من بعد، انو كيفاش الاخبار كيأثروا على ال marché، كيفاش كيخليوه يتحرك بالجهد، وتا هما كيعطيو داك الفلوس باش يتحرك. يعني كاين ثلاثة د الحوايج، كاين فلوس الناس، هذه هي اكثر حاجه، 90% اللي كتحرك ال marché. كاين 5% ديال ال news، اخبار عالميه، بحال دابا حرب ديال غزة وكذا. شنو كيوقع دابا؟ كاين الحرب ديال غزة وديال فلسطين مع اسرائيل وداك الشيء، وقضية كبرت بزاف. شنو كيوقع؟ ال investors كيوليو مهددين، كيقلبوا على احسن حاجة investir فيها، كيلقاو ال gold، كيجيو كيحطوا فلوسهم في ال gold. بما انهم غيحطوا فلوسهم في ال gold، شنو يوقع؟ ال gold غيطلع. غيطلع. يعني حطوا داروا كيشريو الذهب، يعني investment زوين، بحال غيشري الكريبتو. صافي، ال price كيبدا يطلع يطلع يطلع، ومازال ال gold غيطلع، يقدر يوصل حتى 6000. مازال كاين opportunities في ال market بزاف، يعني راه مزيانه حاليا، يعني داخله في هذا الوقت هذا هو 2025 مزيانه. زائد داكشي اللي وقع عند ترامب وداك التخربيق كامل ديال stocks كلهم هابطين وكذا وكذا وكذا، S&P 500 ايا زاد عليهم داك ال tariff والتخربيق. Investors هنا غيتخلعوا، يقولوا فين نحطوا فلوسنا؟ ال gold. ال gold هو ال number 1 investment عند اي investor، داكشي يبقى طالع، وهادشي كيحرك ال marché. هادي فيول بالنسبة لل marché. ولكن كندويك على داكشي ديال كل نهار، يعني هما الفلوس بنادم. الفلوس بنادم، داكشي كل نهار هو الفلوس بنادم. انا كندويك هادو اللي عطيتك بجوج غير exceptions. فلوس بنادم هي اهم حاجه. انت تشوفي عاوتاني مرة واحدة اخرى، انا هبطنا، ياك؟ Sell. شوف price رجعت ضربنا شنو هنا؟ Liquidity. شنو دار موراها؟ بنادم وهبط. جات big candle. انت شوف big candle حتى لهنا، rejection، تحولت غير ل wick، قالت لهم تشوفوا. هبطات بزاف. وهبطات، وهنا عاوتاني احنا بقينا هابطين، ياك؟ شو خدينا هاد ال liquidity. خدينا فلوس بنادم. ومرا هبطنا عاوتاني. وانا فاش بغينا نريفرسيو ونوليو bullish، هبطنا خدينا هاد liquidity، ياك؟ اه. فاش بدنا ملي كانوا دايرين buy. ولينا طلعنا. دابا طلعنا نبداو بالشد. نطلعو نطلعو، نطلع طلع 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 طلع. و examples كثار تقلبي عليهم من راسك باش تدخلك في دماغك. خصك تلقاي 10 ديال les exemples بحال هادو باش تعرفيهم، باش تعقلي عليه. دابا فهمتي liquidity، ياك؟ عرفتي شنو السبب ديال داكشي كامل؟ مزيان. عرفتي القواعد ديال ال reversal شنو هما؟ خدينا liquidity بزاف ديال الفلوس غنهبطوا، خدينا liquidity بزاف ديال الفلوس غنطلعوا. طلع. Easy. وغادي نتعمقوا فيها اكثر فاش غندوز لل order flow. الحاجة الاخرى هي ال order flow. هذا هو اللي كيتحكم في ال marché كاع، هو اللي كيساعدنا نعرفوا ال price واش غيريفرسي ولا لا، لان بعض المرات حنا كاع ما خدينا هذا ال low وطلعنا الفوق. ممكن ثاني تكون كتسيني liquidity تدخل باش تطلع، هاي كاع ما خداتها وطلعت. خداتها. Yes، باش نعرف بان حنا غادي نكملوا دابا الفوق. فهمتي plan؟ ما كناخذوش هاد ال highs وكنريفرسيو. علاش في نظرك؟ انا تخدينا هاد ال highs هادو وما ريفرسيناش، كملنا الفوق. واحد خدينا فلوس بنادم وهبطنا، حيت فاش خدينا الفلوس بنادم رحنا هبطنا. لا لا لا، هنا فين هبطنا؟ خديناها زيد. خدينا الفلوس بنادم وهبطنا. فين هبطنا؟ انا كندوي لك هنا، حنا رحنا هنايا. ها فين رحنا؟ حسب لك الدوري على لا، هادي خديناها، هاي خدينا هاد ال high اللي تخادت. تخدت هاد ال high هاد. Yes، احنا خدينا هاد ال high. اش ال price ما ريفرساش؟ درنا غير retracement نكمل الفوق. اش ما هبطش ولا خدنا هاد ال low ومشى كمل لتحت؟ ساهل، حيت حنا bullish، حيت شي زومينا برا الا بقيتي عاقلة. حنا bullish. زز. في كل شيء. احنا bullish، شنو اصلا bullish؟ يعني هاد الهبطه هادي كاملة اللي درنا طلعنا لل daily time frame، غادي تلقايها ما هي الا retracement. Zoom in، هبطنا عاوتاني نفس الحاجه، هبطنا خدينا هي liquidity ورجعنا طلعنا. يعني ما تبانلكش لان كاين غير في ال lower time frame، يعني كتبان غير retracement وطلعنا الفوق. So نزيد نعطيك more examples، نزيدك اخر example. انت شوفي هنايا، خلينا هاد liquidity وال price هبط لتحت بجد، شتيها؟ خلينا هاد ال high، يعني كنا هابطين، ياك؟ ال price خدا هاد ال high وعاد هبط لتحت. المهم اللي بغيت الخلاصة هو ان فاش كناخذوا شي high ولا شي low، ال price كي ريفرسي، ولكن القاعدة ديالها هو انه ماشي ضروري reverse. يعني شوف مثلا، انت شوفي هنا، هادو كلهم liquidities، ياك؟ شتيهم؟ دابا هاد ال highs هادو ال price فيما كيخدم كيدير غير واحد السماره retracement وكيطلع حتى وصلنا لهاد ال target هادي. علاش؟ حيت حنا bullish. حنا من فاش كنكونوا bullish، ال price يبقى ياخذنا هاد ال highs، كيجمع غير fuel fuel fuel، يدير غير واحد retracement صغيور ويطلع غير هكا طاق ويطلع. ما كيهبطش بزاف. لا، حتى كنوصلوا ديك ال target ديالنا الكبيرة عاد كنبداو نقلبوا على واحد ال reversal. دابا انت شوفي هنايا، شتي دوك ال highs ديال اليسار؟ انت شوف، هما هاد ال highs ديال اليسار كناخذوهم، شتيهم؟ كناخذوهم. كناخذو غير الفيول. كناخذوهم، كنرجعو نديرو واحد retracement صغير ونطلعو. نعاودو نطلعو. Retracement صغير ونطلعو، retracement صغير ونطلعو، صافي، easy. حتى حنا bullish. حيت حنا bullish، حتى نوصلوا لل target ديالنا الكبيرة اللي كانت هي هذه، عاد غادي نديرو واحد retracement او reverse، واحدة في الجوج. يعني ممكن نزيدو نطلعو ل 6000 عاوتاني، فهمتي ال plan؟ نهبطو. ولا ممكن نهبطوا، ولكن حاليا مازال ما بانوش واحد les signes ديال ال reversal اللي كنعرفوهم بلي هذاك reversal، ومازال غادي تزيد تعمقي فيها اكثر فاش ديري لها backtesting. ندوز دابا للحاجة الثانيه. دابا حنا دوينا علاش ال market كيتحرك وفين كيمشي. علاش كيتحرك؟ كيتحرك باش ياخذ الفلوس ديال الناس، صافي. هذه المهمة ديال ال marché، المهمة ديالو هو انه يخليك تخسري، صافي. الا ربحتي معاه راه كاين. حنا عندنا les tools كيخليونا نربحو، والمهمه ديال ال marché هو انه يكون كياخذ الفلوس ديال الناس، يكون كيدير لك رزقك باش كيتحرك اكثر، لان اللي ما خداكش رزقك ما يتحركش. ايوا شنو يعني؟ يكون المهمة ديالو هو ياخذ لك فلوسك. نصاب. هادشي علاش كيتحرك، علاش الاغلبية كيقول لك trading نصب وحرام وكذا وتخربك، حيت تدخلك لا العصا هو يحرمها، بغى يحرمها علينا، بغى يحرمها على الشعب الاسلامي كامل مع راسو. فين كيمشي ال marché ومنين كيجي؟ كيمشي من liquidity liquidity، من قمة لقاع، من قاع القمه، من قمة لقاع، من قاع القمه. علاش؟ باش فيه الفلوس. من liquidity liquidity دائما. محترمين. الحاجه الثانيه شنو هي؟ هي ال fair value gap. غادي نشوف دابا ال fair value gap شنو فيه. Gap. Fair value gap. Gap، gap هو فراغ، صافي. اجي نوريك ال plan دابا. هانتي دابا حنا فاش كنكونوا دابا الا جينا لهنا، ال price كيكون طالع بعض المرات، ياك؟ مرة كيرجع كيدير retracement وكيطلع. ياك. دابا حنا بغينا نعرفوا علاش وما كيخدنا لا ولا والو. ها هي اللو، شتيها كيوقف لنا غير في النص وكيطلع. ما تياخذش اللو. لا، ما كياخدهاش بعض المرات. انا نوريك هنايا les exemples. عقلتي البارح فاش كنا درنا واحد ال sell هنايا؟ اه. قلت لك باللي خصو ما يكسرناش هذه الا كنا نكونوا bullish. عقلتي عليها؟ ما ياك؟ ياخذش ال low، ما يهبطش على ال low. قلت لك واحد البلاصة كاينه هنا ما خصوش يكسرها باش نعرف بلي راه مازال غيطلع، باش نعرفها غير retracement. ال low. لا، ما كاينش low هنايا. ها هي low بعيد، ها هي. المهم ما عليناش، خلينا نجيو نركزو هنايا. شوف هنايا هبطنا درنا retracement ورجعنا طلعنا الفوق. هنا retracement ورجعنا طلعنا الفوق. هنا retracement ورجعنا طلعنا الفوق. غادي تعجبك هاد ال plan هذا. هنا retracement رجعنا طلعنا الفوق، retracement. علاش زعما علاش ال price حبسنا هنا وما حبسش هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا؟ شنو ال plan؟ كيرجع لحاجة وحده، جوج الحوايج. نبداو بالاولى، هي ال fair value gap. ال fair value gap هو concept، هو عبارة عن ثلاثة ديال ال candles. نرسمهم لك هنايا. هذا هو ال fair value gap، كيتكون لينا من ثلاثة ديال ال candles، ثلاثة ديال الشمعات. وهاد ثلاثة ديال الشمعات كتلقى بيناتهم في وسطهم فراغ. ها هو، شتيه كيبان لك كاين فراغ. واخا نحيدو هادي ونقول لك ال plan. شوفي دابا واش كاين شي فراغ. كاين فراغ هنا. واش كاين شي فراغ هنا، هنا وهنا؟ كاين شي فراغ؟ لا. كاينش فراغ. هاد ثلاثة ال candles، هاد الاولى والثانية والثالثه، كاين شي فراغ بيناتهم؟ واخا شوفي هادي، ها هي الاولى، هاد الثانية وهاد الثالثه. هانتي هاد الاولى، هانتي هاد الاولى، هادي شتي هاد الكحله زيد هاد الكحله زيد هاد الحمراء، واش كاين فراغ؟ كاينش فراغ. شوفي هنايا ما بين هادي وهادي كاين شي فراغ؟ كاين. كيبان لك بلي كاين فراغ ما بين هادي وهادي، من ال wick ديال هادي ال wick ديال هادي كاين فراغ، ياك؟ كيبان لك الفراغ ما بين هاد ال candle، ما بين هاد ال candle وهاد ال candle كاين فراغ. واخا نشوفو candle واحد اخر، نشوفو شي exemple واحد اخر. شوفي هنا ما بين هاد ال candle وهاد ال candle وهاد ال candle، هاد ال candle كاين فراغ، ياك؟ وهذا ياك. شوفي هنايا. كاين. كاين، ياك؟ ها هو. خليهم. شوفي هنايا من بين هاد ال candle الاولى والثانية والثالثة كاين فراغ، ياك؟ شوفي هنايا ما بين هاد ال candle وهاد ال candle كاين فراغ. هنا كاين فراغ، ياك؟ شوفي مزيان. فين؟ هنا ما بين هاد ال candle الاولى الثانية والثالثة كاين فراغ. ها هي الاولى والثانية والثالثه، واش كاين فراغ ولا لا؟ ما كاينش. ها هو كاين، كيبان لكش. شوف وجهك في l'écran، ديري هكا، ها هو كاين، بان لكش؟ شنو هو الفراغ؟ ها هو بين هادي وهادي. ما بين. بداو تسيفوا على بنادم بحال هكا. شنو هادشي هذا؟ كاين. يا صاحبي نقول لهم الصبر، انا كنبغي ندير لك بحال هكاك باش تعاقب براسك. شوف هنا واش كاين فراغ. لا بلاتي صافي، بركة علينا. ولا زيدني زيدني. شوف هنا واش كاين فراغ. كاين. شوف هنا واش كاين فراغ. كاين. هنا كاين فراغ. الله غمض عويناتك وحلهم. لا حل. شنو كتلاحظ لي ال price فاش كيقيس دوك الغوزيين كيدير؟ فين كيقيس؟ فاش كيقيس في هاد الغوزيين هادو، حنا زمينا برا هكا، فاش كيقيس في هاد الخط الغوزي شنو كيدير؟ طلع. كيطلع نيشان. هذا هو ال fair value gap. هكا باش كتعرف بلي درنا retracement. فين كيقيس في الفراغ كيطلع. السحر. تنشوفوهم كاملين. او ضربنا في هاد ال fair value gap شنو دار؟ طلع، ياك؟ ضربنا في هاد ال fair value gap شنو دار؟ طلع، ياك؟ ضربنا في هاد ال fair value gap شنو دار؟ طلع، ياك؟ ضربنا في هاد ال fair value gap طلعنا، ياك؟ في هذا طلعنا. طلع. في هذا؟ أصلاً كيضرب كيطلع. في هذا؟ طلع. كنرجعوا له كنطلعوا، ياك؟ وتا في هذا شنو درنا؟ طلعنا، ياك؟ مزيان. يعني قاعدة كتقول باللي ال fair value gap هو اللي كنرجعوا له فاش كنبغيو نديرو واحد ال retracement، كنديرو على قبل هاد ال fair value gap، كنبغيو نرجعوا له نديرو فيه retest ونطلعوا الفوق. كنبغيو نقيسو ونعمروه، هو سميتو فراغ، gap هو فراغ بالعربيه، وداك الفراغ كنبغيو نعمروه في ال price، كنبغيو نعمروه ونطلعوه الفوق. فهمتي ال plan؟ تقولي لي علاش كنعمروه؟ هذا هو الحاجة الثانية اللي ال price كيرتاح فيها باش يعمر الفيول ويطلع الفوق. شنو كيوقع هنايا؟ هنا كيجيو les algorithmes في وسط هاد ال fair value. فاش كنوصلوا له les algorithmes كيبداو يديروا injection ال buy، كيبداو دوك les algorithmes كيبداو يديروا orders ديال buy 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 buy. les algorithmes كيتحكموا في ال marché في هاد ال fair value gap نيت. داكشي علاش une fois كنوصلوا كتشوفي واحد ال big move. انت تجي تشوفيها هنايا، انت قصنا فيه شحال كانت القداش، شتيها؟ شوفي على big move، شوفي هنا على big move فاش قصنا طلع فيه. بزاف، طلعت بزاف. بجد كانت الكبيره. شو هنا قداش، شو هنا قداش، شو هنا قداش، شو هادي قداش، شو هادي قداش. يعني هنا ال price فاش كيهبط لنا لهاد ال level هذا كيبدا ي injecter مرة واحدة اخرى، كيكون هنا liquidity مرة واحدة اخرى في وسط هاد ال fair value gap، كتكون فلوس، كتكون liquidity كثر، لان حتى هذه هي البلاصة الثانية اللي بنادم كيكون حاط فيهم stop loss ديالو. في هاد في وسط ال fair value gap. Liquidity هي الحاجة الاولى، ال fair value gap هي الحاجة الثانيه، ولكن liquidity قوى من ال fair value gap، حاجة عارفينها. فهمتي plan؟ يعني ال price فاش غيوصل لنا لهاد ال fair فاش كيوصلنا لهاد ال fair value gap، اول حاجة كيرتاح، هي ديك station ديالو، فهمتي؟ المحطه ديال ال fuel. So هي البلاصة ديالو الاولى، كيجلس كيرتاح، كيجمع فيول، وكتبدا تما ال algorithm كتعطي في ال orders buy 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 في ال 15 seconds، في ال 5 seconds time frame، كيبدا يطلع باق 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 باق، orders orders orders، واحد شوية كتشوف واحد ال big candle طالع الفوق. جمعنا liquidity، درنا orders، دابا نطلعوا الفوق. هذا كان غير retracement. يعني هاد ال fair value كتكون من ثلاثة ال candles، كنسينو ال price يرجع له باش يدير فيه retracement ويطلع الفوق. هادشي يمكن نديرو هنايا في هاد المثال، easy. يمكن لك تسايل ال price، انا وصلنا لهاد ال fair value gap، يعني درنا retracement، ولا تجي ودير buy هنايا فاش تشوفو بلي كيتحرك منه وطلع. شوف شحال كانت هنا من فرصة انا كدير buy، ها بزاف ديال الفرص. غادي تشري هنا وتشري هنا وتشري هنا وتشري هنا وتشري هنا وتشري هنا وتشري هنا. فهمتي ال plan؟ فهمتيها مزيانه، easy. ولكن شوفي هاد المرة شنو درنا. كيبان لك هنا واحد الفراغ، ياك؟ كيبان لك شنو درنا؟ كاع ما احترمنا، كسرنا وطلعنا الفوق. شتي شنو وقع؟ طلع على ما درناش بحال الاخرين. هي normal شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقيسو فيه، خصنا نقيسو ونرجعو نهبطو، ياك؟ نفس الحاجة. شنو هي ال idea؟ علاش طلع؟ حنا bullish في ال long term، trend راه مازال bullish. يعني اي هبطه كتشوف فيها هبطه فيها gaps نديرها غير retracement، عاوتاني باش نديرو retracement باش ناخذ liquidity مرة واحدة اخرى وندخلو لدوك ال fair value gaps، نجمعو فلوس كثر، نديرو pending orders ونطلعو الفوق عاوتاني. يعني هاد ال fair value gaps هادو ما تسايش ال price انه يدير منهم retest ويرجع يهبط. يعني حنا مازال ماشي bearish. لا، مازال حنا مازال bullish. مادام اننا bullish نبقاو كنركزو على ال bullish fair value gaps، فهمتي؟ هادو bullish fair value gaps كاملين، يعني bullish. شتيهم؟ Candles كحل، ال price غادي يضرب فيهم ويطلع الفوق لان حنا bullish. ونفس الحاجة بالنسبة لل liquidity، مادام اننا حنا bullish في long term، ديك ال liquidity كناخدو ديال كناخدو القيعان وكنرجعو نطلعو، ما نبقاوش بلا حنا كن reverser. يعني دائما yes كنمشيو على هاد ال idea هذا bullish، كتركز على ال bullish fair value gaps ولا liquidity ديال التحت ماشي ديال الفوق. صافي، كتمشي معاها. بالعكس، فاش نبدلو ال market conditions نوليو bearish، ديك الساعة يمكن لك تاخذ عاوتاني ال bearish fair value gaps وال liquidity تشدها من الفوق. فهمتي ال plan؟ انت دابا حنا كنا bullish، ياك؟ حتى وصلنا لهاد ال niveau هذا. فاش وصلنا لهاد ال niveau بدينا كن reverser يو. شوف ال price، fair value gap، رجع دار فيه retest جوج المرات وهبط، شتيه؟ انت دابا شوف عاوتاني مرة واحدة اخرى، حنا bearish ياك؟ كنكسروا ال bullish fair value gaps، كنحترموا ال bearish fair value gaps. ها هو هذا bullish، شتيه؟ bullish fair value gap، نزوميو عليه، شتيه؟ ها هو كسرنا باباه، كسرناه وهبطنا، شتيه؟ كاع ما احترمنا. علاش؟ حيت حنا bearish، يعني كنا كنحترموا غير bearish fair value gaps. بقينا غاديين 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 حتى وصلنا لهنا. دابا ولينا كنكسروا ال bullish fair value gaps، ال bearish، شتيهم؟ bearish bearish، كسرناهم ولينا كنحترموا ال bullish عاوتاني. حتى ولينا رجعنا bullish. Yes. عاش هاد الهبطه هادي، هاد الهبطه كاملة باش ناخذ هاد liquidity اللي شفناها قبيله. شتي هادشي كيفاش متشارك مع راسو؟ اه، وفي التالي كنوليو نطلعوا. اه. كناخذوا غير حيت حنا bullish في long term. مازال ما وصلناش لل target ديال 3200، ديال 3222 اللي قلنا قبيله. حنا كنا دابا حنا يلاه في 3000 واقفة ولا 2000. يعني دابا ال price باش وصلنا لهاد liquidity هادي، راه of course خصو يبدا يحترمنا ال bearish fair value gaps باش يوصل لنا لهنايا، فهمتيها؟ ولكن une fois غيوصل لك لهاد liquidity كبيره، هادو ما كيهموش. الا شتي كيضربها مع عادي، ما I don't care. هو ال target ديالو عادي، لان هادي فيها الفلوس بزاف ديال الناس. هادو فيهم شوية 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 شويه، ولكن هذه هي امهم، فهمت؟ هذه ديك الحبوبه الكبيرة فيها القيح. يعني انا ميزة شحال مزعج، ميزة شحال مقرف، بحال كلارينكس، فهمتي؟ une fois غيوصل لها يخرج داك القيح ونطلعو الفوق عاوتاني. صافي، خدينا لهم فلوس. يعني دابا شنو نوليو نديرو؟ Bullish fair value gaps، نطلعو الفوق، bullish fair value gap، bullish bullish bullish، وال bearish fair value gaps نكونو كنكسروهم. انا كسرنا هذا وكسرنا هذا وكسرنا، كلهم كنكونو كنكسروهم وكنطلعو الفوق. عندك جوج الخيارات، يمكن لك ديري buy في كل fair value gap اللي كنرجعو نديرو له retest، او ديري buy في كل break ديال شي fair value gap دي bearish. فهمتي ال plan؟ فهمتي ولا ما فهمتيهاش؟ فهمتها. يعني اما غتختاري انك تشري في ال retest ولا تشري في ال break. Nice. يا اما تشري في ال retest يا اما تشري في ال break، وحده في الجوج. يعني كل كديري، انا ما كيهمنيش ال price جاي retester هذا ولا ما ريتاستيش، ماشي سوقي. ما جينيش مع درنا break لهذا ال fair value gap هذا اللي bearish، صافي نتشوفوا. Déjà خدينا liquidity، déjà بدينا كنريفرسيو، كناخذوا ال bearish fair value gaps، غندير buy هنا. صافي انا طلعت. وصافي، وحنا طالعين ومرة واحدة اخرى break لهاد ال fair value gap، شتيه؟ اه. انا ما كيهمنيش ال price يرجع لي لهاد ال fair value gap هذا، وما رجعلوش اصلا، شتيه؟ ما رجعش، اه. ما كيرجعش لاي fair value gap. الا كان باغي يطلع بجد راه غيطلع وينسى علينا الاخر. صافي، ما كيهمنيش، نجي ندير buy هنا في هذا. ها هي واحد ال buy واحدة اخرى، شتيها؟ غدير buy هنايا، good. صافي، يرجع يدير retest، ما يديرش، انا داخل في ال break ماشي في ال retest. هذه اللي كندير انايا، هذا ال concept جيت به انا تقريبا ذكي فاش اكتشفت هاد اللعيبه. انت مرة واحدة اخرى درنا invalidation ال fair value gap، ياك؟ اه. كيهمنيش نرجعوا لهذا ولا ما نرجعولوش، نجي نيشان ندير buy هنايا، شتيها؟ هادي كانت الاستراتيجي ديالي، كنت خدام بها انايا، خدمت بزاف الناس في 2024. خدام بها. بدلتها شي شوية، دابا تقدمت كثر، درت حاجة جديده، دابا نعلمها لك. انا شوف break ال fair value gap، شتيه؟ اه. انا عاد راني يلاه كنتفكرها، في اخبارك تفكرت انا غير دابا، كنت ناسيها مزيان، الله الا نسيتها. شوية كنعتمد على واحد ال tools جداد نساوني في هادي، راه مهم هاد اللعيبه. شوفي شحال ديال les positions. بزاف. هي الاولى والثانية والثالثة والرابعه، اربعة ديال ال positions. يرجع ما يرجعش ما كيهمنيش، انا كندير buy، كنحط stop ديالي safe وسير عليه، سير الله. انت ربحتي 100 دولار هنا، 100 دولار هنا، 100 دولار هنا، 100 دولار هنا، ولا مثلا 1000 دولار هنا، 1000 دولار هنا، 1000 دولار هي 4000 دولار مثلا. كنت غير fair value gaps مثلا، هذه بوحديتها استراتيجي. هادي واعرة. كتاني liquidity، كتاني ال price يضرب لك liquidity، كتاني ال price يضرب لك liquidity، وتشوفي بلي بدينا كنكسروا دوك ال bearish fair value gaps، وبدينا كنبدلوا ال order flow، بدينا كنطلعوا bullish، بدينا كنتحركوا bullish بحال هكا، شتيها؟ اه. شتي كيفاش بدينا كنشيفتيو؟ بدا كيبان لك ال plan بلي حنا طالعين بصح. صافي، مرة كتبدا تشري في كل fair value gap كيتكسر اللي bearish اللي كنا كنحترموا شحال هادي، فهمتي؟ Plan easy، ساهله. هذه هي الحاجة الثانية اللي ال price كيحترم. هادشي راه ناضي، easy easy. Easy peasy. خاصك دابا غير تمشي تفرجي في الفيديو توي تعاوديه باش ديري backtest لهادشي. هادشي ماشي بحال الحصة الاولى، هادشي خصو practice 100%. الحاجة الثالثة اللي نختمو بها، مازال بزاف اللعيبات. الحاجة الثالثة هي ال order block، ها سميتو order، تا هو شبيه ديال ال fair value gap بحالو. Order block. ال order block شنو هو ال concept ديالو؟ كنكونوا مثلا bullish، ياك؟ طالعين الفوق، شتيها؟ مرة واحد شوية كنزلو وكنجيو كنديرو break، كنكسرو هاد ال high، كنكسرو هاد القمه. فاش كنكسروها، price كيعقل عليها وكيرجع كيدير فيها retest وكيطلع الفوق. ادير order block. هذا هو ال order block. نقول لك علاش سميوه كنكونوا bullish. علاش سماوه order block. نقول لك ال plan، نشرحها لك علاش سماوه order block. لان هنايا كاين بزاف ديال ال orders في هاد البلاصه، الناس دايرين sell هنايا، دايرين sell. ال price فاش كيرجع يطلع الفوق ياخذ لهم stop loss ديالهم. راه كاين ناس واحد اخرين دابا كيتساينوا، كاينين الناس كيساينوا ال buy في هاد ال level هذا نيت. نعرفوا بلي راه حنا ولينا bullish. شنو كيوقع هنا؟ نوريك باختصار. حنا بعض المرات ما كنعرفوش واش غتوقع واحد ال big move ولا ما غتوقعش. هذا بعدي راه big move، حركة كبيرة سعريه، ياك؟ ما كتغفل عليها، كتلقى طلعت بالجاد كانت الكبيره. هنا كتعرف بلي شنو اللي خلى ال price ديالنا هاد ال big move؟ شكون؟ algorithm هي smart money، ال algo. كتعرف بلي ال algo جات ودات injection واحد liquidity كبيره، فلوس بزاف، طاق طلعت ال price. ما لحقتيهاش نتايا، شنو غدير؟ غتساين ال second entry ديال ال algorithm تكون هنايا في هاد البلاصه. يعني دابا ال algorithm فين دخلت المرة الاولى؟ هنايا. هاد البلاصة ماشي كلشي غيتوقع بلي راه غطلع فيها ال algorithm، ماشي كلشي عارف بلي راه غتوقع هاد ال move. هادي صعيب تعرفها. الا زقلتي هادي، smart money، ال algorithm الدخلة ديالها الثانية غتكون في هاد البلاصة هادي، في هاد ال order block. انا فين كتبيلدي ال orders ديالك، شي سميتو order block. كتبلوكي ال orders ديالها في هاد البلاصه، كتسبيريهم، كتبدا دير buy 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 buy، boom، كتلقاها طلع الفوق بحال ال fair value gap نيت. ماشي plan. نوريك واحد exemple هنايا عاوتاني، نروح نحيدو هادشي. نشوفو هنايا، خصني نلقى شي، خصني يمكن نطلع لل time frame اللي كبير باش يبان لك ال plan، ولا نهبط لواحد اللي صغير، وحده في جوج. شوفو 15. شوفي هنايا، انت حنا كنا bullish، ياك؟ طالعين طالعين طالعين، مرة درنا واحد retracement صغيور، ياك؟ فاش درنا هاد retracement شنو دار ال price؟ طلع بالجهد وخدا لك هاد ال high، شتيها؟ فاش خداها شنو دار؟ ها هو رجع دار retracement بهاد ال candle وطلع الفوق، واخا ما واضحاش بزاف. دارها يعني غير بال wick، شتي ال wick؟ قلنا ال candle كيفاش كتفتح؟ كتهبط وكتطلع الفوق. يعني هاد ال wick هذا شنو كيقول لك؟ كيقول لك بلي راه ال candle كانت شحال هادي هنايا، شتيها؟ كانت في هاد البلاصة هادي وما طلعت الفوق بالجهد. شنو السبب اللي خلاها تهبط؟ order block. رجعت من هاد ال niveau هذا وطلعت. انا نوريك بالطريقة اللي احسن. شوفي، خدينا هاد ال high، ياك؟ شتيها؟ شوفي ال price شنو دار، دار retracement، قاص فيها، وشوفي على candles قداش خرقوا ال screen كاع، مابقاش باين ال screen. شو هاد ال candle خرقت ال screen كاع، شتيها؟ يعني ال first entry ديال smart money كانت هنايا، ياك؟ ديال ال algorithm. يعني زقلتيها ماشي مشكل، رجعتنا لهاد البلاصة هادي، ال order block، ياك؟ رجعت له، بقات كتسبيري ال orders هنا. شتي شحال وهي جالسة هنايا؟ جلست تقريبا مده ديال 30 دقيقة كتسبيري ال orders وكدير buy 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 buy، مرا بق big candle طلعت الفوق. طلعت candle كبيرة. طلعت candle كبيره، مورا candle كبيره. هذه هي الدخلة ديال smart money. ولا رجعنا هنايا ثاني مرة واحدة اخرى، غتلقى خلينا هاد ال high هادي، شتيها؟ ما غاديش يمكن لي نطول هادشي كله من هنا لهنا كيما هي. انت شتيها دابا من هنا؟ اه. شتو فاش كسرنا شنو درنا؟ فاش كسرنا شنو درنا؟ ال price بدا هنايا، شو شحال هو جالس هنا؟ واخا بزاف. كيجمع فلوس هنا، كيرتاح، كيجمع liquidity، كيبيري ال orders، buy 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 buy. حتى طلعت باك. بزاف. صافي، هو كثير. شو على كانت القداش، شتيها؟ ومرة واحدة اخرى بعد طلع هادي كاملة اللي ما تنبأش بها. مثلا ما كنتش انت شايف هادي اللي على راسها، ما رجعتيش. هانيه، ها هو order block واحد اخر، second entry ديال smart money. ديال ال algorithm. اجي هنا غادي دير buy، ها ال price كمل الفوق عاوتاني. طلع عاوتاني بزاف. طلع عاوتاني بزاف ولا رجعنا مرة واحدة اخرى ورجع عاوتاني طلع الفوق بزاف. شوفي هنايا احنا كنا هابطين ياك، ما ال price جا ودار big move هنايا، شتيها كانت candles كبارين هنا كاينين ياك. طلع هادي كاملة ولا رجع، شتيها رجع دار فيها retest ومرة كثير نيشان، شتيها، ومرة واحدة اخرى ولا رجعنا ثاني لهاد ال order block. صافي حبس عاوتاني شوية وعاد. حبس شي شويش، هاد المرة حبس تقريبا بزاف. بزاف اه. like رجع دار له غير retest مرة واحدة اخرى. شوفي على كان القداش، اوف يا زلمة، صغير لك ما نقولوا زلمة شو هاد، شو مرة واحدة اخرى. عاوتاني دار عاوتاني. درنا هاد ال high قاس فيها كنبيريو ال orders، هنايا قاس فيها كنبيريو ال orders. هنا ال price كيبقى يرتاح. كيرتاح، مورا غفلتي عليه طار. شنو بالك في هادشي؟ بالك كيتعاود ماشي غير هضره زايده. كيتعاود بزاف. هذا زيدي ديري ال backtesting باش ما تدوخيش، يعني كاع تقولي واش ناخذ هذا ولا ناخذ هذا ولا ناخذ هذا ولا ناخذ هذا، ما كيهمش. اللي كيهم هو واش حنا bullish في ال long term ولا bearish في ال long term. صافي سالينا. صافي الا عرفتي bullish في ال long term، يا اما bullish في هذا الشهر، يا اما bullish في هذا العام، يا اما bullish في هذا النهار. صافي هذه هي ال long term. الا كنا bullish اليوم، يعني غادي تركزي على ال order block اللي هو bullish ولا ال fair value gap اللي هو bullish، وغتكوني كتريدي الكسر ديال الاخرين اللي bearish. فهمتي ال plan؟ فهمتيها؟ يعني ما يقولبوكش. هذا دابا تشوفي هنايا fair value gap صغيور، تقولي غندير له retest، غادي نجي ندير sell هنايا، و price مرة غياخذ لك stop ديالك ويكسيري الفوق. السبب هو كدخلتي ضد ال bias، دخلتي ضد الترند. واحد القاعدة كتقول the trend is your friend، ال trend هو صاحبك، خصك ديما تمشي معاه، ونهار اللي غتمشي ضده غيكسرك، يجمعك بالنص. فهمتي ال plan؟ يعني هاد الدخلة هادي شنو السبب ديالها خلاك تخسر؟ دخلتي ضد الترند، بحال الترند اللي خدينا البارح الى عقلتي، اللي كنا كنتيستيو فيه. درنا sell و price طالع الفوق. طلع دغيا. طلع داك stop loss ديالك. علاش؟ لان انت ماشي bullish، انت ماشي bearish. حنا bullish في long term، تريديتي ضد ال daily النهار، لان انت عارف بلي النهار راه كيكون فيه 24 candle ديال الساعة ياك؟ تمشي على حسب. لا، دابا هي candle ديال النهار، هذه candle ديال ال daily، مثلا candle سميتها Tuesday. فيها 24 ساعة. فيها 24 ساعه. فيها 24. الا طلعنا ال daily time frame غتبان لك candle فيها 24 ساعة ياك؟ كتبان لك غير candle وحده صافي في ال daily time frame. الا هبطتي ل 1 hour شتي نفس هاد ال candle 1 hour time frame الساعه، غتلقى فيها 24 candle. هذه غتحول على شكل 24 candle لان هبطتي لل time frame ديال الساعه، فهمتيها؟ اه. ولا هبطتي ل 15 دقيقة غتلقاي واقيلا 50 candle ولا 60 candle. 15 دقيقه. 15 دقيقه، فهمتي ال plan؟ لان الساعة شحال فيها من دقيقه؟ الا قسمناها على يا 60 دقيقه، ولا قسمنا على شكل اربعة اللي هي 4 4 4 4 15 15 15 15، يعني شحال كتجينا من candle في كل ساعة ديال 15 دقيقه؟ غادي تجينا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، تجينا أربعة ديال ال candles، لأن كل 15 دقيقة كتجينا candle. من 10 pile ل 10 وربع candle جديدة، ال time frame ديال 15 دقيقة. من 10 وربع ل 10 ونص candle جديدة، من 11 ل 4 candle جديدة، حتى كتوصل عاوتاني ل 11 pile، أربعة ال candles زايدة. يعني ما حتى انت كتهبط ال lower time frame وال candles كيزيدوا. مثلا المهم ديالك شنو هي؟ هو ان هاد ال candles 24 ولا 50 ولا 100 ما يقولبوكش، فهمتي ال plan؟ ما يقولبوكش، لان ما يمكنناش حنا نبقاو غير دابا في ال daily candle غتبان لك ال candle غير طالعه، فهمتي؟ لان هي candle وحده، ولكن الا هبطتي ل 24 ساعه، الا هبطتي زعما الساعة ولا 15، غتلقى باللي لا رحنا هابطين. علاش خصنا نهبطوا؟ باش نطلعوا عاوتاني في النهاية كاع. يعني la structure ديال ال candle ديال ال daily في التالي كاع ديال النهار غتلقى دايرة بحال هكا، ولكن الا هبطتي الساعة تلقى باش نكملوها كنا كنمشيو بحال هكا. يعني انت في هاد الهبيطات هادو، هاد الهبيطات تاع ال retracement اللي كنديرو، ما تقولش تجي دير sell، sell هنا، sell هنا، sell هنا. ماشي حنا bullish انت غادي ضدهم. خصك تمشي معاه. خصك تمشي معاه، بالعكس غتقول بلاتي، حنا اليوم bullish. وتقولي باش نعرف بلي حنا اليوم bullish، حنا مازال ما بديناش اصلا. هذه عندها ال tool ديالها، دابا نوريها لك. انت بما انك عارف بلي اليوم غنكونوا bullish و long term bullish، اي هبطه تشوفها غير retracement ودير buy، وهكا غتجنبي واحد المعاناة وغتجنبي واحد الخسارة وغتجنبي داك التخربيق كله. غتولي سيجما، غتولي profitable دغيا، يعني داك الخسائر اللي ما عندهم حتى شي قيمة ما بقاش يوقعوا لك. غتكون غادي مع الترند. اليوم واش رحنا bullish ولا لا؟ Bullish ولا bearish؟ Bullish، يعني غتولي ال bullish order block، ال bullish fair value gap، وال bullish liquidity. فهمتي ال plan؟ آه. اليوم انا bearish، يعني غتولي ال bearish fair value gap وال bearish order block، وغنكون كنهرس ال bullish fair value gap وال bullish order block.